دونك الحكمة الجيدة كما قلت في النظام العمومي ولا يعني في الإدارة العمومية ماشي هي الحكمة في لونتربريز. دونك عندنا واحد المجموعة من الاختلافات سيرتو خصوصا في المجال القانوني. دونك هنا نهضر على الحكمة الجيدة في التدبير العمومي. دونك الحكمة الجيدة راه عندها اسبي اللي هو كونستيتيونيل دستوري، وبيان سور هو اللي كاين في الارتيكل الاول في الدستور اللي كيهضر عليه الدستور المغربي 2011. ودوك هنا عندنا واحد الاسترجاع اللي هو الشكل القانوني. دونك شنو اخر؟ لو كادراج جوريديك او سوجي كايشيو. بيان سور ملي كنكون كما قلت لكم في لو سوجي ديالنا خص يكون عندنا توجور ان كادراج جوريديك، سيتير توجور عندنا واحد لي ريفيرونس واحد لي زابور اللي هما جوريديك اللي كيظهروا اننا بيان سور اون بارل دون اسيورونس ليجيسلاتيف، يعني كنهضر على قانون، ماشي كنجي كنكتب لك داكشي اللي انا بان لي انايا. الموضوع اجي نقول لك انا كنكتب داكشي اللي بان لي انا، ملي تنقول لك واحد نحط لك القانون تنقول لك انا فوالا انا تنكتب لك، ولكن سور لا باز ديال هاد الارتيكل، سور لا باز ديال هاد الفصل، سور لا باز ديال هاد لو كود، سور لا باز ديال هاد لا لوا، سور لا باز ديال هاد الديكري، سور لا باز ديال هاد لا كونستيتيسيون، سور هاد لاغيتي مينيستيريال، سور لا باز ديال هاد لا نوت، سور لا باز هاد لو رابور. ملي كنقول مثلا ورقة مثلا عندنا خروقات في الصفقات العمومية ومن بعد، يعني ما غنقول لك الصفقات العمومية يعني انطلاقا من التقرير الذي نشره المجلس على الحسابات ديال رئيس الجدور. دوك هنا كيتبين انك راك واحد الانسان اللي كيهضر على مرجعيه، ماشي كيهضر من السما. دوك الا قلتي له خروقات وصمتي بالتقرير ديال المجلس على الحسابات، دوك راك هنايا راك فوزت اون بيرسون كي بار دون عندك اون ريفيرونس، يعني عندك واحد المرجعيه في الكتابه ديالك وحتى في الاستدلال ديالك. ماشي غتجي تطلقها هكا، ما يمكنش اي حاجه كتبتيها نطيقها، ولكن الا درتيها عندها علاقه بصدر على جهه معينه، او لا عندها علاقه بهذا الارتيكل في الدستور، ولا عندها علاقه بهذا الرابور الفلاني ولا كذا، دونك راه كتكون عندك واحد شي شويه ديال الشرعيه في الهضره ديالك. Le conseil numéro 3, c'est la constitution. Allez à l'essentiel. Tu as la contradiction. Alors, c'est la خويا بدا لي مزيان سير لي في ce qu'on appelle la concussion. يعني تكون عندك واحد la qualité ديال la création de l'équation. c'est-à-dire ملي غادي نكون مثلا كنكتب شي موضوع، دوك خصني انا كنكتب وانا راه ماشي كنكتب وما عارفش اش غيكون من بعد، لا عندي واحد غنكتب هنا وخصني نسالي في هذا لو بوين هذا. مثلا غادي نهضر مثلا على التجاره الرافعه على التنميه، دوك خصني نهضر على التجاره نبدا لها من الشق العام ديالها، وغادي انا كنزل حتى نطيح في شي حاجه اللي كتربط التجاره بالديفلوبمون، باش نقدر تكون عندي واحد لوموجينيتي في لو باساج. ماشي انا نهضر على التجاره في قنت وقنت ونجي نقول جيت التنميه عاوتاني غير كيبان بحال كنت كتسوق في التجاره بوحدك تا ساليتي وجيتي تهضر في التنميه تا ساليتي. مي لا، خصك دير واحد لو باساج من التجاره كيفاش تبين انك تهضر على التجاره دو فاسون جينيرال، وغادي وانت كتهضر حتى توصل لواحد لو باساج صغير اللي غيخليك انك تقول فوالا التجاره في لاسبي ديفلوبمون ها شنو كدير ها شنو كتابورتي، ها شنو هما لي كونتريبيسيون ديالها باش كتعاون، ها هما لي زانكونفينيون ديالها، ها شنو. فوالا دونك خصو يكون ان باساج ديما لو باساج اونتر لي تيرم اونتر لي لين اونتر لي غران زاكس، دونك خصو يكون ديما يكون ان باساج اللي هو امبليسيت، ما يكونش باين، ما يبانش الشق فقره في شكل وهذه فقره في شكل، بحال تعبر لي هنا بوحدك وتعبر لي هنا، لا خصو يكون واحد النسق، واحد التنسيق بالفقرات. دونك دوزيام شوز دوك كيما قلت لك لي زيكسبرسيون لي بلوز ابروبريي. كنهضر في واحد الموضوع اللي هو مثلا دور النيابه العامه في القضاء ولا كذا بحال هكا. هنا ما يمكنش كلشي يعرفها. هنا نازل القانون اللي يقدروا يعرفها، فهمتيني. دونك ما يمكنلكش تجيو تقصد هنايا. دونك هنايا هذا الموضوع هذا شويه ما كيكونش في التكنيك، ما تيكونش في الجينيرال، تيكون في التكنيك. ولكن الا عطيت مثلا الموضوع ديال التعويم ديال الدرهم، هذا فهمتيني خصك تحط العباره ديال التعويم ديال الدرهم، ماشي تهضر على التعويم ديال الدرهم بمنطلق واحد الماتيماتيسيان، لا ما تهضر لي على تعويم الدرهم بمنطلق اقتصادي، يعني كيفاش كتشوف انت في لاسبي ايكونوميك ديالك، ماشي كيفاش كيشوفوا واحد لي ستاتيسيان ولا واحد لو ماتيماتيسيان ولا. دوك انت عندك اسبي ايكونوميك، خصك ديما باش تستعمل لي جارغون اللي عندهم علاقه بلا سبيسياليتي ديالك ومع الموضوع اللي هو موضوع الامتحان. شنو اخر؟ vous pouvez également exemplifier, ça donne des benchmarks. Il faut introduire bien sûr, bien inclure